ايه الحلاوه دي؟ ايه والنبي ايه الحلاوه دي؟ والله العظيم لا اخراج ولا قصه ولا تمثيل ولا ايه مش ممكن. مجرم. فيلم حسن النصري يا جدعان. انا عايز ابطل جدعان دي كتير يا جدعان والله، بس ما علينا. فيلم حسن النصري اجدد اصدارات السينما المصريه. ان انا يعني غلطت غلطه، يعني استحق العقاب عليها، ان انا حطيت شويه توقعات كويسه للفيلم من الاعلان بتاعه والفويس اوفر بتاع احمد حاتم، وانه الانفجار وانه ودنه جاب الدم وما اعرفش ايه وبتاع. يعني كان في شويه حاجات تقول انه هنشوف حاجه. انا مش عارف اعيش عشان اعرف احب. عمرك شفت ميت بيقدر يحب؟ يعني اولا كده انا هحرق ماشي، عشان يعني مش هيبقى دمي بس اللي اتحرق يعني. بصوا، اولا القصه كده بكل بساطه، احمد حاتم ده واحد اسمه حسن، كان شغال عمليات خاصه، سوري حراسات خاصه في شركه امن. تمام. كان عايش هو واخته بس. والمفروض انه حصل حادثه، او مش حادثه، حصل حاجه يعني، ان اخته اتفجرت قدام عينيه في العربيه. جه بيدور العربيه من بعيد بالريموت عشان كان معاه تليفون، اخته اتفجرت وهو يعني شافها بتتفجر قدام عينيه، وزي ما يكون كده يعني فقد السمع كده في ودن من ودانه الاثنين. حلو الكلام ده، حلو. فجاه معرفش ايه اللي بيحصل، حسن ده بيبقى في لبنان، يعني احنا بنعرف ده كفلاش باك. والمشكله يا جدعان في الفيلم ده بقى من ضمن المشاكل الرهيبه اللي في الفيلم، ان معظم الحاجات احنا ما بنشوفهاش، هي بتتحكي لنا. يعني في قاعده دايما كده في الاخراج بتقول لك دونت تيل شو، يعني دونت تيل كوما شو، ما تحكيش وريني. يعني انت بتقول لي ان حسن ده كان متعلق باخته تعلق رهيب، اخته اللي عملت دورها ايسل تقريبا، مش فاكر اسمها ايسل ايه. فين التعلق الرهيب ده؟ انا جبت لي مشهدين، مشهد بيفطروا سوا ومشهد بتقنعه ان هم يعملوا تيك توك، والمشهدين مش حلوين، بالذات بتاع التيك توك ده كرنج جدا. مش حاسس ان هم اخوات يعني وبيموتوا في بعض ومتعلقين ببعض. يقول لك كان بيسوق 200 كيلو كل يوم عشان يجي لها من الفيوم للقاهره عشان يقعد معاها، او من القاهره للفيوم، معرفش هو طالع منين، معرفش. برضه حكي يا عم، ما توريني ان هم علاقتهم كانوا كويسه ببعض. فين المشاهد اللي تقول ده؟ كل حاجه وعلى فكره عرفنا ان هو برضه في حراسات خاصه في شركه امن برضه، على لسان واحد برضه من الشخصيات. مفيش حاجه بنشوفها، احنا بس عمال بيتحكي لنا تاريخ الشخصيات كله. ايه اللي وداه لبنان معرفش. اللاف انترست بتاعته يعني انا ما اعرفش دورها في الفيلم ايه، وما اعرفش هل اللي هي اكس بتاعته ولا دي كانت صاحبته لما كان في مصر، ولا ايه العلاقه يعني. انا ما اعرفش، العلاقه دي مش مفهومه. وهي صاحبه شركه الامن في لبنان، وستيل انا مش فاهم ليه الفيلم في لبنان اصلا. يعني حتى دورت لقيت انه انتاج مصري، طب ليه الفيلم في لبنان؟ محدش عارف. الفيلم المفروض ان هو في لبنان وحسن ده قاعد في لبنان، واشتغل في شركه امن برضه حراسه خاصه. الشركه دي بتاعت اللي هي الاكس بتاعته، او اللي هي صاحبته، او ايا كان، لا ما اعرفش يعني ايه العلاقه بتاعتهم دي. ايه ده؟ القصه ايه بقى؟ ان في بنت هتيجي في سن اخته، طبعا لازم تبقى في سن اخته، اللي هي اللي عملت دورها لينا هتيجي. فالشركه عملت اساين لحسن ده ان هو يبقى المسؤول عنها، الامن بتاعها مسؤوليته. طيب اولا ده مش شغل حسن اللي كان هو شغال فيه. يعني انت وريتني فلاش باك لحسن او هو حراسات خاصه، لابس حاجات كده زي ما يكون في الجيش ولا في الشرطه، ومعاه مسدسات وما اعرفش ايه بتاع. ايه اللي خلى ده يبقى سواق سلاش راجل امن لوحده في لبنان؟ انا مش فاهم. بس يا عم الشغل مش عيب، ماشي يا عم حسن ربنا يكرمك يعني. فالمفروض بقى ان هي هتفكروا باخته وما اعرفش ايه وبتاع، وبيحصل حدوته وكده. اكتر مشاهد كرنج في الفيلم هي المشاهد اللي المفروض بياخدوا على بعض فيها بقى وبتسمعوا اغاني. وبصوا بقى الحته التسويقيه تمام، بتشغل له اغنيه في العربيه، بتقول له هسمعك ذوقي في المزيكا، فتشغل له اغنيه الفيلم الرسميه، مش فاكر بتاعت مين، بتاعت علي لوكا تقريبا، لو صح يعني هبقى احط لكم الاغنيه. تمام. دي شقاوه ماركتنج رهيبه، لو هشغلك في العربيه اغنيه الفيلم اللي هتشتغل لما الفيلم يخلص. التمثيل في الفيلم ده سيء لدرجه ان احسن واحد فيهم هو احمد حاتم، اللي اداؤه عندي في اوقات فراغ ممكن يكون احلى من هو لسه كان بيبدا من حوالي 15 16 سنه. تمثيل البنتين الصغيرين لينا وايسل مش هتكلم عنهم، يعني انا ما اظنش هم عندهم من الخبره اللي يعرفوا ان ده حلو وده وحش. يعني المفروض في مخرج ورا الكاميرا بياخد التيك دي وبياخد ده، اوكي خلاص انا تمام موافق بيه. انا ما اعرفش ازاي وافق في كام مشهد كده يا جدعان، انا بجد ما اعرفش ازاي المخرج وافق بيهم، بس ماشي، فانا مش هتكلم عليهم.
احمد حاتم يعني زي ما قلنا بالنسبه للباقي كويس، بس هو برضو تمثيله ما كانش حلو. يا جدعان التمثيل الحلو مش ان انا اعيط لوحدي والكاميرا تيجي عليا كده وزوم وبتاع وجو اخراج تامر حسني ده، لا مش ده التمثيل الحلو. التمثيل الحلو انك تطلع الكاركتر المكتوبه في الورق توريها لي على الشاشه بس، مش مطلوب منك اكتر من كده. اللاف انترست بتاعته اللي من لبنان دي تمثيلها وحش جدا جدا جدا. مين تاني الشخصيات في الفيلم؟ يعني مراد مكرم انا بحبه. بص يا عم مراد انا بحبك بس ماشي، يعني اللي تشوفه حاضر. اعتقد ان انت مثلت في حلقه من حلقات الاكيل كنت احسن من كده. يعني فريال يوسف، يعني استاذه فريال يوسف طول الفيلم كانت عماله بتقول له، لان هي طالعه مراته وبنتهم اللي هي ناديه دي اللي كان مسؤول عنها حسن كامن وبتاع، دي سافرت لبنان لوحدها بدون اي مبررات، تمام، وهتتخطف، اتخطفت. ففريال يوسف طول الفيلم عماله تقول لجوزها مراد مكرم ايه، شوف لي حل، انا محتاجه حل، انت محتاجه كورس تمثيل. صدقيني والله ده اهم بكتير جدا من انك تلاقي حل في موضوع ناديه المخطوفه دي. انت محتاجه كورس تمثيل يا استاذه فريال والله. المشهد بقى اللي بنشوف فيه استدراج، يعني عمليه الاختطاف وحشه فشخ. المشهد اللي بيستدرجوا فيه البت اللي هي ناديه دي عشان يخطفوها من أسوأ ما يمكن. المشهد اللي يخلي ان حسن قاعد بالعربيه، يعني هي كانت في مكان زي نايت كلاب وحسن واقف بره بالعربيه مستنيها. المشهد اللي يخلي انها تطلع بالعربيه من البوابه عادي من يعني الكلاب اللي كانوا فيه ويمشوا كده وحسن ما يشوفهمش، حاجه ساذجه لدرجه. يعني هو حسن عشان ما يسمعش فحاطط سماعه السماعه، راح شايلها وراح ممدد الكرسي كده، راح ايه وقعد يسمع كده ومعرفش ايه، ولا قاعد كده يعيش مع نفسه. في اللحظه بالظبط اللي ناديه مخطوفه فيها وطلع بالعربيه مع الخاطفين وبيهربوا بيها. هو ده السبب اللي خلى حسن ما يشوفهاش وهي خارجه مخطوفه. والمفروض ان هو معاه جهاز تتبع للموبايل بتاعها اللي هي واخداه من الشركه، فيسيب ده كله ويخش يدور عليها جوه. طب ما انت معاك جهاز يا اسطى، ما انت معاك جهاز تتبع، لا يخش يدور عليها جوه، ولما يلفلف 10 دقائق ربع ساعه يطلع بقى يفتكر موضوع فيطلع الموبايل دي في الحته الفلانيه، يلا نروح عليها. حاجه ساذجه فوق الوصف. والحاجه اللي كنت عايز اقولها لكم بخصوص مراد مكرم، يعني مراد مكرم في الفيلم بيكتشف ان صديقه اللبناني، ويعني مراد مكرم طالع تاجر سلاح، وبيكتشف انه صديقه اللبناني اللي هو برضه تاجر سلاح وراجل بتاع اصوات قد الدنيا، هو ده اللي خاطف بنته. يعني كان عمال بيتصل بيه بيطمنه ويقول له ان شاء الله نلاقيها وبتاع، هو اصلا اللي خاطفها، وهو اللي كان بيكلمه من رقم غريب وبيغير صوته وبيقول له شحنه معرفش ايه تروح ليبيا بدل سوريا. وفي قصه كده تقريبا معرفش يعني ليها علاقه بايه، بس يعني ليها علاقه يعني بشحنه اسلحه. فيا جدعان معلش يعني الموبايل فصل. ف مراد مكرم لما راح لتاجر السلاح اللبناني الخطر ابو العصابات الشقاوه كلها، لما راح عشان شك فيه زي ما قلنا وبتاع، وجات له مكالمه ان بنته بقت خلاص في امان، ان حسن ده عرف ينقذها، وانه اكيد اللي قدامه ده هو الشرير، هو اللي كان خاطفها. تاجر السلاح اللبناني الخطر اللي كان بيساوم مراد مكرم اصلا وكان بيغير صوته ومعرفش ايه وبتاع، مراد مكرم هو بيسلم عليه كده وهو في بيت يعني صاحبه ده اللي هو اللي طالع خاين ده، سلم عليه، طلع مسدس راح طخه بالنار وسابه ومشي. تاجر سلاح خطر وبتاع، والله انت لو عامل اللقطه دي مع مهندس مساحه كان هيبقى في عوق عن كده. لا بودي جاردات بقى ولا يا السيارات، تاجر سلاح لبناني يا ايزي، يعني بنشوفهم كل يوم في حياتنا، يعني طبيعي ان ده يحصل طبعا. يعني فحاجه يا عم ماشي يا عم استاذ مراد براحتك برضه انا بحبك، ويا عم ماشي يا عم ماشي براحتك. يعني حاجه كمان يا جماعه الشلل في الفيلم، نهايه الفيلم طبعا انا قلت هحرق صباح الفل يعني. نهايه الفيلم حسن بيموت، حسن احمد حاتم اللي كان مسؤول الامن بتاع ناديه بنت مراد مكرم اللي قتل تاجر السلاح اللبناني في بيته، جوز فريال يوسف اللي محتاجه كورس تمثيل. افتكر بس الشخصيات كلها مع بعضين. فبيتضرب بالنار، فهو اتضرب بالنار بشكل غريب شويه من كتفه، فمن الجنب راح وقع على ظهره. مش مهم يا عم مش هركز في الكلام ده كله. وقع في حته زي بركه ميه كده، عمل صوت طشه غريب، ويعني اللي هي بتاعت الميه دي، وكان شكلها عجيب. فالكاميرا قطعت على ناديه وعلى صاحبته اللبنانيه دي، هما بينهاروا وبيعيطوا انه اتضرب بالنار. فلما الكاميرا جت عليه تاني، يا جماعه الماي دي CGI تقريبا، الماي دي CGI
يعني اللي شاف الفيلم الله يكرمكم يقول لي ياكد لي المايه دي CGI، دي مش ميه حقيقيه. طب ليه؟ طب ما كنت تسيبه يقع على الارض. يعني لو انت مخرج، فين اللقطه انك تحط البطل بتاعك هو بيموت على ميه، طالما هي كده كده مفيش ميه ودي CGI؟ ايه يا جماعه الهزار ده؟ بجد ايه الهزار ده؟ عايز اقول حاجه، الفيلم ده يا جدعان المونتاج فشخه، المونتاج هربده. انا واثق ان في مشاهد كتير قوي اتصورت ممكن تبقاش حلوه، بس ما علينا، مشاهد كتير اتصورت ما بين حسن واخته دي ان هما قد ايه كانوا علاقه لطيفه وبيحبوا بعض وبتاع. وفي يا جماعه بقى اكبر ديل بقى على اللي انا بقوله، لما شفنا المشهد الفلاش باك وهي اخته بتتفجر، لما بيعمل بالمفتاح العربيه بيحاول يدورها واخته بتتفجر، في واحد كان بتاع بطاطا كده واقف على اول الشارع مبتسم كده وشاف المنظر. ف يعني المخرج يعني بيقول لك ان ده الفيلن، يعني ده اللي ركب القنبله، لان حسن كان شغال في شركه حراسات خاصه وامن، فطبيعي يبقى له اعداء، ماشي مفيش مشكله. الراجل ده احنا ما شفنالوش اي حاجه تانية غير فلاش باك كده، كان جه مره ولا مرتين حسن بيتهيأ له انه كان ماسك الراجل ده وبيعجنه ضرب. الراجل ده انا متاكد ان هو كان له مشاهد واتلغت، الهلاوس كانت بتيجي لحسن دي حتى هو صاحي، ان هو عمال بيضرب الراجل ده بوكسات بيعجنه ضرب، وجنبه واحد صاحبه بيحاول يحوش حسن. المشهد ده عملنا بيه ايه؟ المشهد ده كان لازمته ايه؟ فين اوله وفين اخره؟ غالبا المونتاج هربد الفيلم. فاللقطه دي بالنسبه لي في منتهى الغرابه. انت جايب لي فلاش باك لواحد للبطل بتاعي بيعجن الفيلن ضرب، او الراجل اللي اتسبب في قتل اخته ضرب، قلت لي شايف المشهد فلاش باك ده مش مهم يا عم ولا اي حاجه، ارميه في الزباله بقى. ايه الهزار ده؟ نرجع بقى للمشهد اللي كان هيموتنا طبعا من العياط والمشاعر، وانهارت في السينما من كتر الضحك. وهو ميت في الميه CGI اللي مش حقيقيه دي، وهو اصلا واخد طلقه في كتفه مش في قلبه، ومبتسم كده. فهو كل مره لما كان بيفتكر المشهد بتاع اخته لما كانت بتنفجر قدام عينيه، كانت العربيه بتنفجر، لان ده اللي حصل في الحقيقه. المره دي بقى احنا بنشوف هو بيدور العربيه بالمفتاح، فالعربيه مش بتنفجر، وبيروح يقعد جنب اخته يقول لها وحشتيني، تقول له يلا بقى انا مستنيك بقالي كتير، انه مات بقى وكده. يعني الكاميرا بقت هيزي شويه والوايتنس عالي شويه، فتحس ان الجو ملائكي، المفروض تعيط، اللي هو عيط بقى بليز عيط، انا هعمل لك شغل يعني يعيطك يومين. والعربيه بتتحرك كده يعني زاويه وايد شويه كده، العربيه بتتحرك كده في طريق كده وبتاع. والله العظيم وده مش افيه، كان من ضمن الاسامي كانوا جايبين اسم شخص وصاد دوره سائق السياره المتعصب، او سائق السياره العصبي. ايه ده؟ انا شفتها كده اللي هو يا جدعان ده بجد مكتوب، كان مكتوب كده والله سائق السياره العصبي. ده الكاست. صباح الفل.